السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم طلاب الصف الثالث الإعدادي ماس مع مادة الجبرا. درسنا النهاردة equality of two algebraic fractions. هنبدأ مع بعض نشوف أولا reducing the algebraic fraction. عندنا الفراكشن ان x equal x باور 2 plus x over x باور 2 minus 1. الفراكشن ده في الصورة بتاعته دي عايزين نحاول نقلله شوية ونعمله reducing. فبنعمل كده عند النوميريتور والدينومينيتور. بعمل فاكتورايزيشن للنوميريتور والدينومينيتور. النوميريتور عندي x باور 2 بلس x، اقدر اخد فاكتور اللي هو x، افتح براكت بقى لي x بلس 1. اما الدينومينيتور تحت x باور 2 ماينس 1، اعمل 2 براكتس x بلس 1 x ماينس 1 x بلس 1 x ماينس 1. لما بعمل كده بيظهر لي فاكتور فوق وتحت في النوميريتور والدينومينيتور اللي هو x بلس 1، اشيله من فوق ومن تحت، يبقى عندي الفراكشن تحول الى x في النوميريتور والدينومينيتور x ماينس 1. الصورة الجديدة اللي طلعت لي دي هي نفس صورة الفراكشن الأولاني، هو نفس الفراكشن اللي عندي بس بصورة أبسط شوية. هسميها إيه؟ simplest form، أبسط صورة simplest form. يبقى أنا ممكن يجيني فراكشن بصورة كبيرة فيها x باور 2 x باور 3 حاجات زي كده، وأعملها فراكشن أو أعملها reducing وsimplified تطلع بالشكل أبسط. هو ده اللي بستخدمه في المسائل. يبقى أنا كده عملت reducing، والصورة دي هي السمبلست فورم بتاعتي. يبقى it is said that the algebraic fraction is in its simplest form if there are no common factor between its numerator and denominator. يبقى انا بدور على الكومن فاكتور واشيله من النوميريتور والدينومينيتور. معانا problem if n x equal x power 3 plus x power 2 minus 6x over x power 4 minus 13 x power 2 plus 36. Then reduce nx in the simplest form showing the domain of n. هنبدأ نشتغل مع بعض، هنعمل reducing زي ما قلنا، زي ما عملنا في المسألة البسيطة اللي خدناها. قلنا نعمل factorization للنوميريتور والدينومينيتور. هنبدأ مع بعض نكتب الفانكشن بتاعتنا، كتبناها زي ما هي موجودة عندنا، ونبدأ نبص للنوميريتور. النوميريتور الثري تيرمز بتوعه فيهم اكس فاكتور، ناخد الفاكتور اكس بره، واللي تحت الدينومينيتور برضو نقدر نعمله 2 براكتس. يبقى نقول اكس، خدنا الفاكتور اكس اللي هي اقل باور بناخدها اكس، ونعمل ديفايد على الاكس دي عشان نجيب البراكت التاني. يبقى اكس اوبن براكت اكس باور 2 بلس اكس ماينس 6 اوفر اوبن 2 براكتس اكس باور 4 نعمل اكس باور 2 اكس باور 2 و36 ندور 2 نمبرز يدونا 36 والصم بتاعهم يدي 13 4 باي 9. طالما الساين بتاع الثيرد تيرم بوزيتيف يبقى انا محتاج التو ساينز يبقوا ايه سيميلر، زي ايه؟ زي الميدل تيرم بالظبط، يبقوا الاثنين نيجاتيف. يبقى اكس باور 2 ماينس 4 اوفر اكس باور 2 ماينس 9. مش عشان عملت فاكتورايزيشن مره يبقى انتهت العمليه، اركز كده في الحاجات اللي طلعت لي في النوميريتور فوق. البراكت الكبير اللي طلع ده محتاج يتعمل له فاكتورايزيشن تاني، وتحت التو براكتس اللي طلعوا محتاج يتعمل لهم سيمبليفايد تاني، يتعمل لهم فاكتورايزيشن تاني. فانا هستمر للمره التانيه وهقول خلي الاكس زي ما هي، البراكت التراينوميال ده افتح 2 براكتس اكس اكس و2 نمبرز يدونا 6 والديفرنس between them is 1، يبقى 2 و 3 الجريتر منهم ياخد الميدل تيرم، الساين بتاع الميدل، يبقى 3 تبقى بوزيتيف وال2 تبقى نيجاتيف. واما الدينومينيتور عندي x باور 2 ماينس 4 هي x باور بلس 2 x ماينس 2، x باور 2 ماينس 9 هي x بلس 3 تايمز x ماينس 3. دلوقتي عندنا في فاكتورز باينه قدامي في النوميريتور والدينومينيتور، x بلس 3 موجوده فوق وتحت، x ماينس 2 موجودة فوق وتحت برضو. هنشيل الحاجات اللي هي الكومن دي ونشوف ايه اللي هيتبقى لنا. لو شلناهم هيتبقى لنا x في النوميريتور
وإكس بلس 2 وإكس ماينس 3 في الدينومينيتور. هي دي كده السمبلست فورم بتاعتي. هو كان قايل لي فوق حدد الدومين. المفروض في أي مسألة فعلا أجيب الدومين وأجيبه في اللحظة اللي قبل ما أشيل فيها إيه، قبل ما أعمل كانسلنج للإيه، للكومن فاكتور. قبل ما أعمل كانسل للكومن فاكتور أبدأ أجيب أبدأ أجيب إيه، الدومين. يبقى الدومين بتاعي بجيبه في الخطوة اللي قبل دي، اللي هو r ماينس، ابص للدينومينيتور x بلس 2 تديني نيجاتيف 2، x ماينس 2 تديني بوزيتيف 2، x بلس 3 تديني نيجاتيف 3، x ماينس 3 تديني بوزيتيف 3. يبقى انا عندي r ماينس نيجاتيف 3 نيجاتيف 2 3 2 وان x تبقى السمبلست فورم بتاعتها هي x اوفر x بلس 2 times x minus 3. Another problem. Reducing the algebraic fraction. ايه الستبس اللي بعملها عشان اعمل reducing the algebraic fraction؟ ناخدها كده في steps كده ورا بعضها. To reduce the algebraic fraction we do as follows. 3 steps. Number 1, factorize each of the numerator and the denominator perfectly. Factorization أول حاجة. Number 2, identify the domain of the algebraic fraction before removing the common factors between the numerator and the denominator. بعد ما عملنا factorization نحدد الكومن فاكتور ونكنسل الكومن فاكتور مع بعض. Remove the common factors between the numerator and the denominator to get the simplest form of the algebraic fraction. يبقى الأمور سهلة، ودي الأمور اللي احنا استعملناها في المسائل اللي عدت دلوقتي. معانا problem if n1x find n1x and n2x in the simplest form. عندي two fractions n1x و n2x. نبدأ مع بعض نمسك n1x، هي عبارة عن x plus 3 over x power 2 minus 9. x plus 3 بسيطة simple مفيهاش حاجة. ال x power 2 minus 9 نعملها x plus 3 times x minus 3. نكنسل الكومن فاكتور اللي هو x plus 3، يبقى يطلع لي فوق مفيش حاجة نكتب 1 وتحت يبقى x minus 3. ما انساش احدد الدومين بتاعي لحظة بلحظة. the domain of n1 is r minus negative 3 و 3. خلي بالك بناخد الدومين من الخطوة اللي قبل ما اعمل كانسلنج. اول ما اعمل فاكتورايزيشن اخد الدومين قبل ما اعمل كانسل للفاكتور between النوميريتور and denominator. يبقى انا جبتها من الخطوة اللي قبل الاخيرة r minus negative 3 3. n2 النوميريتور 2 مفيهوش مشكلة، الدينومينيتور 2x minus 6 عملتها، خدت الفاكتور اللي هو 2 اوبن براكت عملت ديفايد يطلع لي x minus 3. اعمل كانسلنج ل 2 يبقى الانسر 1 over x minus 3. الدومين بتاعي فين؟ اجيبه من الخطوة اللي قبل الاخيرة. يبقى الدومين of n2 is r minus 3. اركز كده في التو فاكتورز اللي عندي، في التو functions اللي عندي. ادوني نفس الرول في الاخر. n1x ادتني 1 over x minus 3، n2x ادتني 1 over x minus 3 the same. ولكن الدومين دومين n1 equal r minus negative 3 3. دومين n2 r minus negative 3. الدومين مختلف. يبقى احنا عندنا هنقول n1 equal n2 ولا doesn't equal n2. احنا عندنا n1x equal n2x، الرول هي الرول والدومين مش هو الدومين. دومين n1 doesn't equal دومين n2. عشان كده هنقول ايه؟ ان n1 doesn't equal n2. ايه ده؟ اذا في شروط لازم تتحقق عشان يبقى two functions equal. الدومين equal الدومين ده شرط مهم جدا لازم يبقى موجود عندي. ال n1x equal n2x الرول لازم تكون هي والدومين equal الدومين. لو لقيت التو رولز دول التو كونديشنز دول موجودين يبقى كده نقدر نقول n1 equal n2. لكن في حالتنا دي n1 doesn't equal n2. Find n1x and n2x in the simplest form. Another problem. n1x قدامنا ايه؟ واضح النوميريتور مفيهوش حاجة، الدينومينيتور فيه فاكتور اسمه اللي هو 2، و n2x فيه فاكتور في النوميريتور والدينومينيتور ممكن نعمل 2 براكتس.
اشتغل مع بعض. solution n1x، خدنا الفاكتور من الدينومينيتور 2 وكنسلناها مع 2 اللي فوق، بقى لنا x over x plus 2. الدومين نجيبه من اللي قبل الأخير، الخطوة اللي قبل الأخيرة اللي هي r minus negative 2. ندخل على second fraction. النوميريتور خدنا الفاكتور x open bracket x plus 3 x plus 2. أما الدينومينيتور ده بيرفكت سكوير، عملنا x plus 2 باور 2. نكنسل x plus 2 from numerator and denominator، يبقى لنا x فوق تحت x plus 2. مننساش برضو نجيب الدومين من الخطوة اللي قبل الأخيرة، يبقى الدومين عندي دومين of n2 r minus negative 2. نركز كويس كده نلاقي نفس الرول هي x over x plus 2 ونفس الدومين هو. خلاص دي شروط مهمة جدا. since ان n1x equal n2x والدومين of n1 equal domain of n2, therefore we say that n1 equal n2. It is said that the two algebraic fractions n1 and n2 are equal. امتى يبقوا equal بقى؟ i.e. n1 equal n2 if the two following conditions are satisfied. الاثنين conditions دول مع بعض لازم يتحققوا مع بعض. The domain of n1 equals the domain of n2. The rule of n1 equal rule n2 n1x equal n2x. في الحالة دي نقدر نقول ان n1 equal n2. If n1x equal x power 2 over x power 3 minus x power 2, n2x equal x power 3 plus x power 2 plus x over x power 4 minus x. Prove that n1 equal nx. احنا قلنا conditions اللي يبقى عندها two fractions equal، ان هو الدومين equal الدومين و n1x equal n2x. لازم نبقى ماهرين في عملية الفاكتورايزيشن كويس جدا عشان ايه ما نلخبطش ونحل مظبوط. نمسك the first fraction n1x x باور 2 over x باور 3 minus x باور 2. النوميريتور ما فيهوش مشكله، الدينومينيتور تحت فيه كومن فاكتور اللي هو x باور 2، ناخد الكومن فاكتور x باور 2 and open bracket نعمل ديفايد على x باور 2، x باور 3 ديفايد x باور 2 يديني x باور 2 ديفايد x باور 2 يديني 1. طيب في اللحظه دي اقدر احدد الدومين بتاعي، الدومين r minus 0 and 1 واعمل كانسلنج للاكس باور 2، يبقى لي فوق 1 over x minus 1، يبقى n1 equal 1 over x minus 1. والدومين من الخطوة الستيب اللي قبل الايه الأخير، يبقى دومين n1 equal r minus 0 and 1. نفس الكلام مع second fraction. second fraction n2x x power 3 plus x power 2 plus x over x power 4 minus x. عندنا فاكتور في النوميريتور اللي هو الاكس، ناخد الفاكتور عند اوبن براكت نعمل ديفايد على الفاكتور ده، x باور 3 ديفايدد x باور 2 x باور 2 ديفايدد x ديفايدد x equal 1. ننزل على الدينومينيتور x باور 4 ماينس x، ناخد الفاكتور اللي هو x اللي هو ايه ذا ليست باور، اصغر باور عندي هي اللي بتبقى ايه الفاكتور اللي هي x، نعمل ديفايد يبقى x باور 4 ديفايدد x باور 3 x ديفايدد x اللي هي 1. لسه هنستمر نبص للنوميريتور نلاقي خلاص البراكت الكبير ده ملوش فاكتورايزيشن لكن تحت فيه فاكتورايزيشن تاني، فهنستمر هنقول فوق اللي فوق النوميريتور زي ما هو x اوبن براكت x باور 2 بلس x بلس 1، اما الدينومينيتور x and open bracket the difference between two cubes open small bracket و big bracket. small bracket x minus 1، البيج براكت x باور 2 بلس x بلس 1. في اللحظة دي هنحدد الدومين، والدومين يبقى r minus 0، بص على الدينومينيتور تحت 0 1، والبراكت الكبير ملوش فاكتورايزيشن ملوش زيروز ما بقربش ناحيته خالص ما بيعمليش مشاكل، يبقى r minus 0 and 1. هكنسل بعد كده البراكت الكبير فوق وتحت واشيل الاكس كمان، اوصل للاجابه ان هي n2x equal 1 over x minus 1.
والدومين r minus 0 1. اركز كويس في التو فانكشنز اللي عندي، الاقي الدومين هو الدومين r minus 0 and 1، والرول بتاع الفيرست فانكشن هي الرول بتاع السكند فانكشن بعد السمبليفاي. يبقى n1 دومين n1 equal دومين n2 و n1 x equal n2x for each x belongs to r minus 0 and 1. وبالتالي كده يبقى عندنا n1 equal n2. if n1 x equal x power 2 minus 4 over x power 2 plus x minus 6 and n2x equal x power 3 minus x power 2 minus 6x over x power 3 minus 9x. Prove that n1x equal n2x for the values of x which belong to the common domain and find the domain. طالما حدد لي منطقة معينة للإكس يبقى أنا هتقابلني مشكلة، مش هيطلعوا إيكوال لبعض، يا إما في الغالب بيكون الدومين مش إيكوال للدومين، يبقى لازم وبتكون الرول هي الرول فيرست فانكشن إيكوال رول أوف سكند فانكشن. نشتغل مع بعض نقول solution. the first function n1x x power 2 minus 4 over x power 2 plus x minus 6. نعمل فاكتورايزيشن النوميريتور والدينومينيتور. النوميريتور عندي يتحول ل x plus 2 over times x minus 2. الدينومينيتور 2 brackets x و 6 دي شوف 2 numbers يدونا 6 والديفرنس equal 1 اللي هو 2 و 3. البيج نمبر ياخد الميدل تيرم يبقى ال 3 تبقى بوزيتيف وال 2 تبقى نيجاتيف. ناو دلوقتي انا جاهز ان اخد ايه الدومين. دومين r minus نيجاتيف 3 and 2. اعمل كانسلنج للكومن فاكتور اللي هو x بلس 2 يطلع الناتج x بلس 2 over x بلس 3. ما انساش الدومين بتاعي r minus نيجاتيف 3 2. نيجي للسكند فانكشن second fraction n2x x باور 3 minus x باور 2 minus 6x في فاكتور هنا اللي هو الاكس، و x باور 3 minus 9x في فاكتور برضو اللي هو الاكس. ولا بعد ما ناخد الفاكتور هيتبقى تراينوميال نعمل لها فاكتورايزيشن تبقى فوق x times x minus 3 times x plus 2 وتحت x times x plus 3 times x minus 3. نكنسل الكومن فاكتور between النوميريتور and the denominator x مع x x minus 3 مع x minus 3 بقى لنا x plus 2 over x plus 3. نبص كده في الدومين r minus طبعا الخطوة اللي قبل الأخيرة r minus نيجاتيف 3 0 3. لو ركزنا نلاقي نفس ال n1x equal n2x ولكن دومين n1 doesn't equal دومين n2. في الحالة دي مش هنقول ان n1 equal n2 بقى n1 doesn't equal n2. لكن الأمور سهلة ممكن نخليهم equal لبعض. ازاي؟ ان احنا نجيب الكومن دومين بتاعهم لكنهم هيساووا بعض طالما الرول هي الرول يبقى هيساووا بعض ولكن في الكومن دومين. نقول but we can say that n1x equal n2x take the same values if x belongs to the common domain اللي هو مين الكومن دومين r minus وناخد كل الزيروز بتاع الدينومينيتورز للفيرست فانكشن والسكند فانكشن. وبكده يبقى مرينا على درس ال reducing fractions وال equality of fractions. أتمنى تكونوا ركزتوا وعيدوا الفيديو أكتر من مرة عشان تفهموا لو في حاجة مش فاهمينها. وفي تمارين جميلة جدا في كتاب المدرسة نتابعها ونحلها زي ما فهمنا في الدرس. وربنا يوفقكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.